مدد قلب النور ذو الإمداد ولسان الخير ذو السدادك مد إلى جوارح الخيور من أول الموضع والديوران نفعني بغير ضر ذو البشر ولسواي الساق 19 ولا لي الباقي بالاحتجاب وكان لي بأعجب العجاب نفع عن الباقي بالانتهاء وسفري إليه ذو انتهاء وإن لك لأجرا غير ممنون واجهني الجزاء والأجور كمن كفاني كل من يجور أكرمني الباقي المكرم الأحد فليس ينحوني بما ساء أحد نفع عن النافع في الدارين وبهما عصمت من عارين ناجيت ربي المكرم الكريم ناجيت ربي المكرم الكريم وقاد لي منه أجورا لا تريم إلا قد أوصلت قرضا حسنا وقاد لي الدنيا وأخرى أحسنا كتابه زادي إلى الجنان كما أن يختار من امتنان لو توجهت بالشكر يبقى بقى أصب ملكه وحسن السبقان إلي أوصل بلا حساب خير جزائك وإنما احتسابي جزاؤه كفاني المفاسدان وكل مكروه وذب الفاسدا هذا المكاره التي توجهت للسوايك ولغيري وجهت أكون ربي بلا كفران ولم يضرني ذوي الخسران غنيت بالله عن الأرباب وبوسيلتي عن الأسباب غنيت بالله عن الأرباب وبوسيلتي عن الأسباب يقود لله بلا انتهاء ثم سرني بجاه ذي البهاء عضيت عن ربي وعن مخدومي وانقاد الرضا مع التقديم ملكت خالق السماء والأرض هو البر والبحر أجل قرض ملكت التوحيد والشكورا ولم يزل منفردا شكورا نجيته إنني لا أحصي ثناء من هو الشكور المحسين ويرسل البرايا البشرى بخدمة له تدوم بشرى نفعني ولي كان بالأجور ومن لسواي من لسوا ذري الساق من يجور نفعني ولي كان بالأجور من لسوا ذري الساق من يجور وإنك لأجرا غير ممنون وجب خالق الورى خير الورى ما خلقه وخلقه قد نورا إن أبا القاسم لم يبارى في الخلق والخلق ولن يبارى نبينا أحمد لم يضاهى في الجود والبأس ولن يضاهى نبينا المختار لم يجارى في العلم والسعي ولن يجارى لم يدمس المنتقى قط ولا يبدو لدى باق عليه أولا كتابتي له لدى أهل الكتاب ليسلبت نور اللسان والكتاب لأن يقود الله في اللسان ما رضى ما غاب عن إنسان إذا كتبته اهتز عرش ربي وصبح الجند الخليل الحب إذا كتبته اهتز عرش ربي وصبح الجند الخليل الحب جزاء ربي وجزاء المقدم فرافق لي وقاد خدمي رفض عرش له خطي بلان أدن وإنه حياتي قبلان أقدام خير العالمين غسلا عيوب النفس وحياتي عسلان غسل عني الله ما لم ينفع مذ قاد لي مخجل كل مدفع يسوى خير العالمين قلمي ولسوى جسمي زب ألمي أرافقني في النحو والعروض تعلم من لي كان في قريدي مدح النبي منتقى مدح النبي المنتقى مع الصلاة عليه الزحزح لغيرك من قلا مدي المختار من إلهي ما لسوى يعذب كل الله مدي المختار من إلهي ما لسوى يعذب كل الله نحى اللعين ونحى الدجال
غير كذا من بفساد جالون وصلي جزاء ربي والجزاء خير البرية ووعدي أنجزان نفى خالق الورى خير الورى وكله بنوره قد نوران وإن لك لأجرا غير ممنون من يرتاب كرم تداحي قبلون كمن به انتحى لغير الكبلون أيقنت أوزان تدوم بشرى كمن به الله حياتي بشران نحن نحى مع العروض للنبي سيد كل أقرب وأجنبي نحن يرتقي مع العروض هي الملهم في قريدي أن تنحي غواية أو هيمان في كل واد أوفرا تفني الزمان كتابتي ذكر وشكر والسداد الله أرشد قلامي والمداد لم تطب القلام بالمداد لغير فيض الله ذو الأمداد إذا كنت ابتسم السجاع وهرب الخب له أوجاع جعلت خالق الورى لي جنا دون اللعين وحباب الجنة جعلت خالق الورى لي جنة دون اللعين وحباب الجنة عديت عن رب الورى ورضيا أبو الورى عني فذاك غرضيا أيت ربي لدى اقترابي وقادني به إلى ترابي غنيت بالله عن الأرباب قطن وبالماحي عن الأسباب غنيت بالله عن الأرباب قطن وبالماحي عن الأسباب يسر خير العالمين خدمين قيسا للبقاء والقدم هذا لي المعيد للمعاد هذا لي المعيد للمعاد متغي به عن المعاد مدني المغني دواعي الشكور وقادري سنة عبد وقادري سنة والعبد الشكور مدني اللوح ومدني القلم معين ضلاليك وملهب الألم وتشكره شكورا يرضي وقادري فضل جزاء قرضي وصلي سؤلي وما فاق المرام وضري بلا رجوع ذو انصرام نهار غير الأذاق والكبل لمن له وجهت كلي قبل وإن لك لأجل غير ممنون وجهد العرس العظيم أحمدا كما يلبس القتون أحمدا أحمد المختار ليس المجرمين كما وجه ربي وغوث المسلمين أحمد المختار ليس المجرمين كما وجه ربي وغوث المسلمين النبي أحمد لن يضاء في الجود والبأس ولا يضاء نحاصر الله كما لا ينفد نفد من ما عنده لا ينفد للمنتقى قادم لا تنتهي من الذي ما عنده لا ينتهي كتاب المختار أغنت بعدها عن الكتاب وأبقت رشدها فكونه رئيس الرؤساء نقص إبليس ومنه يئسا أبا أبو جهل تقدم النبي سيد كل أقرب وأجنبي أبا أبو جهل تقدم النبي سيد كل أقرب وأجنبي جر أبا جهل تكبرا إلى براس جند الله واهب الإله هذا نصيحة فقال بل يرد بدل ما بالسكر رجيع ينفرد أعطنا ساقه لي إلى القريب عطله دعا به نسى الحليب أجب القليب من استكاء وعطش بالويل ذا بكاء يلومه الصديق والفاروق يا من عظيما ينجلي التفريق فما هدى الله تعالى ورضاه واهتديان واضيا بما قضى مد إلى عثمان نورين ففاس وقال صحبه علي للمفاس مد رضا والخير للصحابة مغن بهم عن ضرر السحابة مد رضا والخير للصحابة مغن بهم عن ضرر السحابة فرسول الله صلى الله عليه بالتسليم قد أعلاه والعلاه لسوى الخديم وقاده إليه بالتقديم نفع العرس العظيم أحمد يا من بسلف الشرور أحمدا وإنك لعجل غير ممنون وضه كونك أحب أحب أبدا للورى من الورى لهم بدان أنت لي مثلك ما تولدان
قط والشر وكالنساء لن تجدان ذاك خدمة تروم الرشدا ذكر من الرشيد يا من أرشدا نوى خديم كله بك اهتدى قضى عبادك وصنه مقتدى نوى خديم كله بك اهتدى قضى عبادك وصنه مقتدى لك انتحت خدمته موحدا لربه فتك به من ألحدا كرمته تقيم هادي قيندا فلا يكون أبدا مفلدا لو تقود ما يصف الخلدا إلى الجنان وينير البلدا كلاسه سقط من تمرد وثمدا لنحوه لن يردا جعلته عبدا خديما عبدا أبا الورى وغيره لن يعبدا علبتما لجهتي قد قصدا من الأذى لم ينحني من رصدا أجرني بك حفيد معدا فلغير العدا وكل أسعدا غناي معك بالإله مغدا كليتي ولي أبقى رغدا لقي جنابي الحفيظ الحسدا بك في سلعي لم تكسدا أددت لي مقتر لي وحمدا كل عليك الله مدقي حمدا أي تقبك وارتزق لي من وارتزق من عندا لقي نحوي واكفني من فندا مع صدري ومحوتك كمدا قصدني من دعاك أحمدا لقيت من حسدني واطردا لقي ضري صرمدا فانطردا وجهت لي ما لا يزال أفيدا من غيره من خير مغن أيدا محمد من أنت الأحب أبدا إلي من غيرك حمدا أبدا وإنك لعلى خلق عظيم وثقت برب العرش ذي الجود والعفي مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفي مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت مع المختار بالله وحده عليه السلام من بي قد مها لغوي وقاني به السوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا به قد محا سهوي ولتخديما في امتداح محمدا عليه الصلاة الله ما صان لي نحوي ولتخديما في امتداح وسيلتي عليه السلام الله معليه ذا فشوي ونا كل ذي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في خلقه الحائز العلوي وجيه وصول واصل واسع له سحاب بهم أغناني الله عن غزوي وسيم ووهاب وصي وسيلة إلى خير رب ذكره قد محا له وفي كريم واعد وعده أتى بي لسوانا أمال ذو الجور بالرعوي ولي نبي للبرى يا رسول من بي لسوانا ساق ذو الظلم والسطوي ودادي لربي والمقفى وحزبه ومن حبهم والله لي كان بالعفي وجق باق ثقت عبدا له به خديما لخير الخلق بالمكر والصفي أو مرضاك من كل الدهر يكلؤ لأصحاب من قلبي هواه ويملأ إله ارضى عن سحب النبي قائدا لهم صورا متى ينتقي مدحيك مطرئ أحبتي الدارين سحب النفى بهم إلهي لغيري كل من ليس يبرأ أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوخوا الكفار والكل جزأوا أسود على الأعداء مصابيح في الدجا وكل سجاع رأس ذي الكفر يجزأ أسود متى يقتل لهم ذو تجرع يوجب أن يبكي ويمحى تجرع أيا خادم المختار لا تنسى
سحبه فمن ينسهم فالمدح مدح مخطئ أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الغار أنبأ أبو حفص الفاروق شرواه نادر بيعتز دين المصطفى اجزأزأ أفي الصحب من ذهبنا عفانا للحياة له النور ثم النور نعم المبوئ أبو سبط المختار وهو ابن عمه علي على فختير نعم المجرأ أصحب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلأ نهاني حب الله نعم المهيمن عن الميل أما اختيرا والحق أقمن نبذت اللغى عبدا لمولاي وحده خديما لمن عن دركه كل تلسن نسفت بنا المين بالحق مادحا لفرد على خلق وانا عنه ديدن نويت الدوام الذكر والشكر خادما لخير ورى نعم الحسين المزين نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلن نجي قريب ذاكر وهو شاكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي تقي صالح وهو مصلح بشير لمن لله بالحق يذعن نبيه أديب ذو حياء مهذب نير لمن بالكفر والشرك يعلن نصيع بلا غش عليم معلم سخي بلا من كلاما يلين نجيب عجيب ناصب وهو ناسك هو الآمر الناهي الذي الخير يدمن نقيب رقيب مستجيب مشذب نصيح ملاذ وهو ماح ومحسن نسيب حصيب ذو عطايا مقدم هو الناس والميزان نعم الممكن نبي له شأن عظيم مبين هو المصطفى المختار وهو المعين نبوته قبل البرايا قد انجلت لو السبت حين الجد في طين يغزن نجيد مجيد موصل من له انتحى معلم ومفضال ومغن ومعلن نفالي وإبقائي وفوزي بلا عنا بكون خديم المصطفى تتبين نفالي وإبقائي وفوزي بلا عنا بكون خديم المصطفى تتبين نصيحته في السر والجهر لي بدت في قادر الرحمن مثلا يحصن نوتيد الرحمن في خدمتي لمن إلى غير نحو ساق من ليس يزعن نفالي سوانا بالنبي الله حسدا وصيق إلى غيره يتكهن نهى الواحد القهار عن العدابه فرادين ومزنا أدبروا ثم لينوا نوتبي أفضل حصائدها صفت عليه السلام خير مغن يمكن نظافته كل من الله طهرت وسنته إن شاء ربي أبين نزلت بكوني عبد ربي خديمه وصفى به عمري والدار ووطن نيت إجمال اختير شكرا بخدمة لخير ورى نعم المقف المعين كذبت وكلي فارق الذنب والشرك وقبل استرى ربي الذي بعته تركا كلامي والنيات وفعلي توجهت لمن إلى من كفاني السوء والضر والشكا
كلامي ونياتي وفعلي توجهت إلى من كفاني السوء والضر والشكا، كفاني حفيظ مانع جملة العدا، ولي قاد أحبابا بهم أظهر النسكا. كتبت وقضي يقول ربي مخاطبا لمن حبوا عن كالكلي زحزح الضنكا. كرمت وفقت الكل يا خير مرسل، عليك الصلاة طيبها أحقد المسكا. كتبت الدجا عنا وأرشدتنا معا، عليك السلام عرفه يزدر البنكا. كرب يا مفتاح عني جلوتها، رقم العدا زحزحت والجهل والإفكا. كتبت كما أطعمت العقر جائعا، ومن قبلي خلصت يا خير من فكا. كتبت الدجا قلبي وكلي حميته، بحفظ لي مهما اشتكى مشتك أشكى. كوسك تسقيني بهذا بشارة، ولي قلت فيضا أخذ البحر والفلكا. كتابك ديني وهو خلي ومونسي، هداني بإلهادي ونفسي به الزكا. كتاب كريم من كريم مكرم، كفيت به أعداء والذنب والشركا. لمولاي حمد وهو عني محل كبلا، ولي قاد فيضا أخذ البحر والوبلا. له الحمد والشكر الذي لا انتهى له، هو الواحد المغني الذي كسر القلا. له الشكر مني بعد حمد مخاطبا لمن جوده لي قاد ما أخذ الهتلا. لك السبق والتقديم يا خير سيد، هذا الواحد القهار رب الورى جلا. لك العلم والأعمال والخير كله، عليك صلاة الله يا من على الأصلى. لك الفضل يا مختار يا سيد الورى، عليك سلام الله يا من محى الذلا. لأنت إمام الرسل قد جاء أنهم، فلا يقلق في الإسراء والكل قد صلى. لبست ثياب المجد والفضل والعلا، أفيك من الأخلاق ما أعجز الكلا. لقيت من الأعداء ما دلنا معا، على أنك ليس الذي حزنهم فلا. لمن جاء يبغي منك نيلا مع الهدى، عطايا بسير تدفع الفقر والمحلى. لمن قادوا يهل لكم ذو تجرع، عذاب شديد يورث الفقر والقتلى. لك الدهر أبغي من إلهي صلاته، عليك مع التسليم يا من محى الكبلى. على الله من لي قاد بالمصطفى الشرعى، توكلت عبدا خادما لا أرى صرعى. على اعتمادي راضيا عنه خادما، لعبد به أسرى وقد جاوز السبعى. على المصطفى خير البرايا محمد، صلاة الذي لي قاد ما خلد الوسعى. عليك الصلاة الله يا خير متبا، باسمي يا من هدى الأصل والفرعى. عليك السلام من له الأمر كله، كما بك لي قاد المزيات والرجعى. عليكم صلاة مع سلام بحزبكم، من الواسع الباقي الذي خلد الرتعى. علوت اعتلاء لا يجاريك غير من، لاصقة قد توجب اللعن والدعى. عذاري لمن أعلاك عبدا وسيدا، خليلا حبيبا قاد لي ذكره قطعا. عطاياه في بر وبحر تقودني، كلا شكري مز طيب النفس والمرعى. عجائبه في البر والبحر لي بدت، بكونك مخدومي ولي أوصل النفعى. علومي وعرفاني وسعي زكية، لمن بك لي قاد التواريف والشرعى. عنائي بمحو الله عني محوته، وصفى حياتي من لغيري كفى صرعى. لرب البرايا وحده قد نحى كلي، لما اغتير ليك من غير موذ ولا كلي. لساني وأقلامي
وقلبي وجثتي لمغن كريم نافع جل عن مثلي. أنا أصل المختار عبدا مقدما خليلا حبيبا فائقا جملة الطمر. لو الدهر أمداحي خديما مخاطبا وإن قعد في أمداحه الأرمح الحلي. لك المعجزات الغر يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع الشمر. لقد كنت صبارا شكورا وناصحا عليك سلام الله يا ماحي الجهل. لك المعجزات الخارقات التي بها على القول من غير مرا جملة الرسل. لك الصرح قد سالت بساق بدعوة كمن شق بدر شاهد سمى بالفضل. لمن أنت الآية التي قتني بها كتابا عزيزا بين الحق بالفصل. لساني والأوصال عبدا لهم بكم وأودعت روحي ونفسي مع الفعل. لو الدهر نياتي وعلمي وخدمتي وروحي وجسماني وكلي بلا سكلي. لأنت الخليل الحب يا خير الشافع وشرواك لم يخلقه باق حما كلي. يزورك مني حيثما كنت يا محي فؤادي وروحي بالبشارات ذا الطي. يعد مساياك التي لا انتهى لها مديح الذي ألزمته النفس بالسعي. يقيني يقيني ترك أمداح سيد كفاني بالباقي أبي الظلم والغي. يميني عليها دين خط هوارضا بخدمة قلي ذي المدينة زاهدي. يصلي بتسليم عليك الذي نفد به قبلة منك الأعادي بالرمي. أيكم مني كل وقت وساعة إضاء وسكل رافق الحب في الحي. يصلي بتسليم عليكم بآلكم وأصحابكم باق حباني بالوحي. يبشرك الباقي بخطي كرامة وإن كنت عن أرض المدينة ذا نئي. يوجه ربي كل ما لا أحبه لغيبك الدارين يا جالب الوقي. يوصل الباقي بشارات نافع بك الدهر يا ذا السبق والفضل والولي. يبدل كلك اليوم ما غد وإن شاء ربي لا أرى الدهر ذاوني. يؤكد كلي حبل حبي وخدمتي لمن قاد لي خير المقامات بالطي. خرجت بفضل الله مما يوبخ وينحو لقوم فارقوني موبخ. خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان بالله يرزق. خزائن ربي فتحت لي وزحزحت لغير الأذى الدنيا وأخرى وبرزقون. ويشكر مني أعرف وبشرا به المصطفى يا خير هاد يشيخ. خلت مع الماحي بربي من الأذى ولا ينتحي نحوي لي يتبزخ. خطابك يا خير البرايا سعادتي يؤمن كلي وفي الصور ينفخ. خلت العدا عني وزحزحت زحت من تغو إلى غينا والكل قد كان يبلغ. خديمك راد عنك فاقبل شكوره لوجلي من حبه فيك ينسخ. خطيات عن المحب بعد توبة لباق له عبد إلي تأوخ. خذ العام يا مختار لله خدمتي عليك السلام من به فيك أتنخ. خرجت من المترو بالله وحده وبيع بيع به ليس يفسخ. خروجي بربي معك من قبلها اكتسم وينهو لغيري أن نحوي موبخ. ربي خروجي مع دخولي بمنزلي
ما قبله كما قد مضى من تزلزل العسك أيضا بعد حمد مخلد المصطفى خير البرايا المفضل لربي تعالى صدت عبدا مخاطبا ينفضل بعد لدى ذي تعقل لقد جاءكم قد جاءنا مادحا لكم من الله ذي العرش العظيم المفضل لقد جاء في القرآن ما دلنا على تقدمك المعطي العطاء المكمل لأنت الذي أعطيت قدم النبوة وآدم بين الماء والطين ينجلي لكل من الأخيار فضل ورتبة وما كن عبد الله عبد الله العلي كل من السادات جاه وحرمة ولكن جاه المصطفى البر يعتلي لئن جاء بالآيات رسل تقدموا فنالوا بك الآيات من ذي التفضل لذي العرش قد أسلمت كلي بجاهكم وزادي إلى جناته خير منزلي لكم رمت من ربي سلامه سرمدا مع الآل والأصحاب يا خير مرسلي رب الذي راض العداء بجاهكم ذكوري بعد الحمد دون التزلزل قد انصرفت حاجي إلى فاتق الرتق وإني له عبد ولي جاد بالعتق قلامي عليها دين شكر له على فراقي بلا لقلا ذوي الجود والفسق فلعود الإشراق لي قاد كلما عيوت إني ذو شكور على الفرق قلب ذوي العدوان سيقت لغيرنا كأبدان والله في مسكني يبقي قصدت شكور الله شكرا مطيبا أخاطب خير الخلق بالخلق والخلق قدمت بالتقديم العلي يا رسولنا وعط العلا يا ناصر الحق بالحق قد انزل آيات لك الله قد نفد كغير سوى من خاضهم لي من الخلق قاطب يا على القلاء وهي جنة بآثار الباقي وعلى بها أفقي قراءتها كنزي وجاهي وعزتي قلت بها كوني مدى الله ذا صدقي قربت بها من منزل كان لي بها وأعطيته بالشكر بالفعل والنطق قلت بها عينا وللنفس طيبت وصلت بها لله ذي الفتق والرتق قد الله حاجاتي بمن جاءنا بها وإني بها عبد خديم مع الإتق علمت وإني بالفيوضات مبدع بأن البديع لجدع الدهر يردع علمت يقينا أن ذا العرش قادر على كل شيء وهو للدهر مفزع على اتكالي بالنبي ذا توسل عليه صلاة الله نعم المشفع عليك من المولى تعالى سلامه بهجد قياما في الخلائق يشتع عنائي بإذن الله عني محوته كما قادري ما كنت أرجو وأطمع عليك السلامان من هداني وصالني بكونك خلقا جملة الغر يبرع عهدت شفيعا منجيا ذا إغاثة بك الله لي قاد الذي الدهر ينفع علومي وإرفاني بك الله قادها إلي فأنت المنتقى وسميزع علي لوجه الله جل جلاله لك الدهر أمداح مزاياك ترفع عيوبي جمت قبل لكن محوتها وقلت يما حل العلي أتضرع عفوت عن الأعداء طرا لوجه من نباهم لغيري ثرمدا لست أدفع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلاني يردع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلاني يرضع خلالي اصطفها مجيد مشدد
كل غير عد من غير لقيا تشذذ هيت الأعداء قبل مجاهدا خاطبا عن العدا كان يدلظ هو رسول الله لقاد للمنى وقد كان عني كل سجن يشذذ أثرت وبالآلاء إني محدث بكوني خديم المصطفى وهو يحفظ رميت وجئت البحر في البحر خادما لما نقل الياقوت ما كان يلفظ ظلامي جلاه المنتقى قبل فانتفى على البحر لا ألقى الذي القلب يغلظ رفي مع المجهة قبل للنبي وكل ما فاق المنى صار يدعظون أن تحتوائهم كلما رمت بالصفا وربي لغيري سائق ما كان يبهر ماء الذي ينحون مقفى ذماء من يروى بإطعام قم البشر يلحظ رام الذي ينحون لما حن لظام من ينور قلب منه والرين يعكر ظهور صحاب المنتقى ليصونني وينحون الأعداء مني التحفظ ذرالي إلى جنات باق توسع سعد وكلي وما لي صان حام مشذذ يقيني إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من نهجه أحيي يقيني إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من نهجه أحيي يدي ولساني مع فؤادي وجثتي حما إلهي أن أذن ماحيا غي يبس امتداحي جملة حازها النبي من النفع وهو البحر يلجلب والنفي يبني النبي فيها عطايا للاهتداء عليه الصلاة الله للعفو والهدي يسأل النبي فيها خفايا للاعتداء عليه السلام الله كافي ذوي البغي يجايره كلي خديما له به بست ذا قرب وقد كنت ذا نهي يصيرني كالآل والسحب سرمدا ولي قاد سرا غاب عن غيره المحيي يصيرني كالآل والسحب سرمدا ولي قاد سرا غاب عن غيره المحيي يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه باق به فسط بالطي يصلي على المختار بالآل كلهم وأصحابه مغن عن الكد والقني يخاطبني ما قيد لي بامدحنه مديحا عجيبا مفحبا فعق الرأي يقول لسان الحال ليكن خديم من حماك عن الأكدار بالله ذا رأي يقيني إلى الجنات باق يحبني إذا هو بالمختار كليتي يحيي ملقت بربي محقد الموج واليم همدح الذي أنسى على الفلك قلغم مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وهو لي كان بالشكم مرادي كوني عبد ربي خدم من أخاطبه بالشكر والحب ذا عزمي مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكنها جلت عن الشعر والنظم مقامات خير الخلق عن غير ربه مغيبة فلتقرأ سورة النجم مقامات خير الخلق عن غير ربه مغيبة فلتقرأ سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المعروف ماح ومانح وبالعز مخصوص مصون عن الوصم مجيب مجاب مرتضى مهلك عدا مبيح ومبعوث إلى الحر
الحرب والعزم مدي دلا عنا دجانا محلل مليح ومعصوب من الناس والوهم مدية علم مرتجا منة لنا جريء ومنج من ذنوب ومن ظلم محى الله عني بالنبي كل فاسد وست بي عبدا خديما بلا غم من الله رب العرش أبغي صلاته باسمي المصطفى المحقد اليمين أعطى البشارات بالآيات والسور لزهد بكوني عبد المحسن الشوري يا ظل بشارات بالآيات والسور لزهد بكوني عبد المحسن الشوري يا ظل بشارات بالآيات والسور لزهد بكوني عبد المحسن الشوري لصدب كوني عبد الله فيك بلا حس ولزهد بأني تبت من قوري شاق فعل لرب الله شريك له في الملك والحمد رب الجن.